السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم معنا في قناتكم اميره الاعمال اليدويه. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الطويجين بالخضر. بسم الله. دابا هنايا انا راني دايره الطاجين ديالي كيسخن. الطاجين ديالي غسلته مزيان ودرت فيه واحد الكاس نتاع العنبه نتاع الماء طايب، وكنخليه يسخن فيه هكا. دابا هنايا شنو عندي في الخضر؟ عندي هنايا بصله مقطعه رقيقه، وعندي الخضار ديالي، عندي هنايا بطاطا، وعندي القرعه الحمراء، وعندي خيزو، عندي هنايا فلفله هكا مزاود، وعندي الجلبانه هكا اللي منكياها، يعني على حسب الكميه. انا بسم الله غادي نجيب دابا هاد البصله ديالي هكا نفرشها هكا، نجيب خيزو حتى هو هكا نديروه. الخضار ديالي كلهم راني غسلاهم ومنقياهم هكا. نحاولوا نديرو خيزو من التحت هكا، ونفرشوها هكا باش تجينا دايره على الطويجين ديالنا كامله. نجيب عاوتاني بطاطا هكا، الا كانت عندكم هذيك البطاطا الصغيره تقدروا تستعملوها. انايا ما توفرتش ليا، حاولت نختار غير الحبات الصغارين هكا. كلها نفرشوها نستفوها في الطاجين ديالنا. هاد الطويجين راه كيجي زوين زوين بزاف، خاصه في هذا الفصل نتاع الشتاء. نبغيو هكا الخضار، يعني هاد الطويجين بدون دجاج بدون لحم بدون يعني اي مكونات نتاع اللحم ما فيهش هكا. يعني نستفوهم دابا. من بعد ما استفت البطاطا ديالي، هنايا راني دايره واحد 2 معالق كبارين نتاع القزبر ومعدنوس، وعندي هنايا 3 ضريسات نتاع الثومه محكوكين، 3 ضريسات نتاع الثومه محكوكين. نجيبهم هكا، نحاول نوزعهم هكا على الخضر هنا هكا. هاد القزبر هكا ومعدنوس نخلي غير واحد شويه. دابا هنا غادي نجيب التوابل. هنا عندي راس ملعقه نتاع الفلفل الاسود هكا، راس ملعقه. كذلك راس ملعقه نتاع الخرقوم هكا. راس ملعقه نتاع فلفله حمراء حلوه هكا، هي راس ملعقه. سكينجبير هكا معلقه ما عمراش هي. يعني البزارات كاملين كنديروهم. وعندي هنا راس ملعقه نتاع القزبر يابس مطحون هكا. والملح، الملح هنايا عندي معلقه صغيره هكا. وانتوما على حسب. دابا شنو غنزيد؟ غادي غنضيف هاد الجلبانه هكا، نستفوها هكا. نجيب هاد القرعه نديرها غير من الفوق، القرعه غير من الفوق، ما نديروهاش من الجهه التحتانيه هكا. نجيب هاد الفلفله هادي، انا راني غاسلاها يعني
بغيت نخليها غير هكا نحطها من الفوق. هاد القزبر وهاد المعنوس نخليه حتى يطبخ ليا الطاجين ويعاود. غادي نضيفو دابا انايا الماء راني دايره في الغلا، يعني حتى طاب الماء، وغادي نبدا نبلل هكا. يعني الطاجين مخصناش نديرو فيه بزاف نتاع الماء هكا. كيبان لنا الماء من الجنب صافي نحبسو. وجبت هنايا كاس، راه ما عامرش الكاس، كاس تقريبا قل نص هكا، قل ربع عفوا، قل ربع كاس، قل ربع. راني غلطاه ما بين زيت الزيتون والزيت العاديه حتى لاخر حاجه، يعني حتى طفت الماء وعاد غادي نجيب هاد الزيت وندير غير هكا، يعني غير من الفوق هكا ندير الزيت اخر حاجه. دابا هاد الطاجين ديالي انا راني منقصه عليه، يعني العافيه مهيله. اهم حاجه في الطاجين صدقوني راها خصنا تكون عافيه مهيله. دابا غادي نخليه هكا الطاجين ديالي يعني يطبخ ويعاود. يا راه دغيا كيطبخ لانه الماء راه سخون، وهو اصلا راني كنت دايره من قبل فوق البوطه، يعني دغيا كيسخن. غادي دابا نخليه ان شاء الله يطبخ ويعاود، ونتلاقاو من بعد منين يقرب يطيب. ودابا الطويجين ديالنا من بعد ما وجد وطاب وتشحر على خاطرو كما كتشوفوا. غادي نحيدو ليه الغطايه. صدقوني راه واحد الريحه طالعه منه ما شاء الله. كنتمنى غير تجربوه وتردوا عليا في التعليقات الزوينه ديالكم. كلشي يعني الخضره ديالنا طابت، يعني قل من ساعه نتاع الوقت، ما كاملاش ساعه نتاع الوقت. يعني كنكونوا الخضر منقيينها مجهزينها، ما كياخذش لينا 40 دقيقه، ما كياخذهاش لينا، على عافيه مهيله. ونقدموه مع مخللات وخبيز اللي كيكون بطبيعه الحال خبيز سخون. كنقدم لكم هاد الطاجين بالصحه والراحه، وكنتمنى ان شاء الله جميع الاخوات يعجبهم هاد الطويجين هذا، وخليوها لي في التعليقات الزوينه ديالكم. كنتمنى تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، شاركوا في القناه، ضغطوا على الجرس كيصلكم الجديد ان شاء الله.